السلام عليكم أستاذ، السلام إخوان. واحد السؤال عندي على مثلا الدجاج البياض، كنزيدوا ليه الإضاءة في الليل باش نكملوا ديك 16 ساعة باش يكون يقدر يبيض، بين العوامل اللي كتحفزوا على البيض. ولكن السؤال ديالي، واش ما كيأثرش على السلوك ديالو؟ لان كنشوف انا الدجاج، سبحان الله، ملي كيقرب المغربي يودن كيبان لك الدجاج غادي لل courée. واش ها هو داخل ناوي ينعس، شوية كتشعل عليه الضوء، واش ما كيكونش واحد la perturbation في السلوك ديالو؟ ولا هذا غير مجرد تساؤل، مع التجربة ديالكم كيفاش كيكون ال comportement ديالو؟ شكرا. اخ محمد، فبالنسبه لعدد الساعات ديال الاضاءة اللي كنزيدو فهي ضروريه، لان خاصو واحد 16 ساعة باش ينتج واحد الكمية كافيه من هرمون اللي كيكون مسؤول على تحرير البيضة من المبيض، باش تبدا في ال cycle ديال ال production ديالها، تدخل واحد 26 ساعة وتخرج لنا بيضة produit fini. فاذا كان عندي هنا عدد الساعات ديال الاضاءة الطبيعية قليل مثلا، خصوصا فصل الشتاء، كنعرفوا بان الدجاج كينقص في الانتاجية ديالو مقارنة مع فصل الصيف اللي كتكون فيه عدد الساعات ديال الاضاءة الطبيعية طويله، ك dépasser même 16 ساعه. فانطلاقا من شهر 3 كيدخل في ال production، وانطلاقا من شهر مثلا الاخر ديال شهر 10، بداية شهر 11، كيتقلل ال production ديال البيض. donc هادشي اللي معروفين على الدجاج، عارفين على الدجاج البلدي في الشكل ديالو العادي، يعني mode sauvage، بلا ما ندخلو في حتى شي حاجة اللي تكنيك. الانتاجية كتبقى شهر 11، انطلاقا من شهر 11 كتنقص، وانطلاقا من شهر 3 كتزاد. donc هنا ça dépend les saisons. فبالنسبه لعدد الساعات ديال الاضاءه، السلوك ديال الدجاج كما كنعرفوا تيبغي يقيل، donc خاصني واحد les perchoirs، واحد الاعمدة باش انه التقيزات ديال الخشب باش انه يوقف فيهم بشكل عادي، لانه عزيز عليه يبات واقف. donc خاصني نوفر هذه النقطة هذه. وبالنسبة للاضاءة، من الافضل ما نستعملش شي اضاءه اللي اللون ديالها يكون مجهد، بحال مثلا الصفار مجهد ولا احمر مجهد. لا، نستعمل دوك الانواع ديال البوبات، دوك les économiques، دوك البيضين باردين. فالمهم هو الاضاءة تكون، ولكن اذا كان اللون مجهد ديال الاضاءة، مثلا احمر او شي صفر مجهد، فهنا كيهيج الدجاج وكيبان كتظهر عندي ظاهره ديال الافتراس. donc هنا ملي كنوليو مثلا باغيين نزيدو عدد الساعات ديال الاضاءه، ولكن كنأثروا بشكل سلبي على السلوك ديال الدجاج انطلاقا من لون الاضاءه. فنزيد ساعتين ديالي ولا 3 سوايع اللي كافياني باش نوصل 16 ساعة ديال الاضاءه، باش تكون عندي الانتاجية مستقره مزيانه. غير هو اللون ديال الاضاءة يكون بارد، اللي تيسهل وتيساعد على التهدئه ديال السلوك العصبي ديال الدجاج. ما نستعملش شي حاجة اللي كتهيجو كما قلت.